السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الحليوه ديال الرخامه، كتجي غزاله اولا الزليجه، كل واحد شنو كيقول لها. المهم حلوة ديال الشوكولا. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا نص كيلو ديال الكاوكاو، قبل ما كنحمرو كنقيه الا كانوا فيه شي حجيرات ولا شي حاجة. شديتو حمرتو وهرمشتو خليته بالقشره ديالو. وعندي هنايا 200 غرام ديال الشكلاط، وعندي 400 غرام ديال الشكلاط اسود، 200 غرام ابيض و400 غرام شكلاط اسود. وعندي العسل، اللي بغى يدير الكراميل او لا يدير يغير او يدير مثلا الحليب المحلى يديرو. صافي حطيت هنايا الشوكولا الاسود يذوب، وغادي نضيف العسل هنايا. انا عندي هذا عسل الحر هو اللي كان متوفر عندي درتو. صافي غادي نخلطها بحال هكا على قبل بنتي باش تاكلها، هادشي اللي علاش درت العسل الحر باش تاكلها. غادي نبدا نخلط حتى يبدا يتجمع ليا داك الكاوكاو، وفهمتي يبقى يلصق، ماشي يبقى بحال مفرتت. صافي غنخلط بحال هكا. انا ما خداش مني العسل بزاف باش ما تجيش عاوتاني حلوة. صافي كيف ما شفتوا هنا خديت انا الكاوكاو غليظ، بامكانكم تاخذوا الكاوكاو الرقيق داك الصغير البلدي. انا خديت غير هذا الغليظ. صافي شديته كنقيه وكنحمرو وكنهرمشو شوية في ال hachoir. صافي وكنبدا نخدم به. من بعد شديت هنايا واحد اللاطه قلبتها على الظهر ديالها وحطيت فيها ورق الطبخ، وغادي نخوي الشوكولا الاسود هو الاول. بغيتو ديروا الشوكولا الابيض هو اللي غالب، بغيتو ديروا الاسود، المهم نتوما عندكم الاختيار. صافي خويت نص ديال الكمية ديال الشوكولا الاسود وسرحتها بحال هكا فوق هاد اللاطه. قبل ما تنشف، خصنا قبل ما تنشف نخليها نصبر عليها شي ثواني باش يلا كتبدا تجمد شوية. صافي وكنبدا نسرح عليها هذاك الكاوكاو. هانتوما شفتوا سرحتو هكا على شكل مربع باش يجيني داكشي مقاد، ما تخرجش لينا دوك الطريفات صغار وداكشي بزاف، فهمتي. انا واخا كتشوفوا عندي هكا كاوكاو ما لاصقش بزاف على بعضياته، ولكن راه غتجيني لاصقه ومجموعة، لحقاش داك الشوكولا ملي كيزيد هبط عاوتاني في الداخل ديال داك الكاوكاو كتجمع كتشد راسها. انا ما بغيتش نكثر لها العسل بزاف ويولي يسيح منها ولا هذا. هانتوما صافي غادي نشد واحد المعلقة هكا ونبدا نشتو، كنضغط مزيان باش كتجمع داك الكاوكاو هذا كيلصق مع بعضياته. شفتوا بحال هكا راه الشوكولاط دغيا بدا كيجمد مع شوية كان الحال بارد. غادي نشد هكا غندير السلوفان اولا ال papier film اولا ديروا غير بلاستيك غذائي غتحطيه من الفوق غتشدي ال rouleau. شفتوا كيفاش بقيت كندير بحال هكاك باش كتبريسا داك الكاوكاو كيتبريسا كيجي مقاد. صافي غادي نحيدو ونخوي نصوب هنا cornet، نصوب معكم cornet هنايا. هانتوما شوفوا كيفاش باش تصوبوا. ما كانش ملي ما كتعرفش دير cornet غدير بلاستيكه دير فيها واحد التقيبه صافي وغتبدا تخطط. انا غندير هكا فيه الشوكولا ابيض، الشوكولا ابيض ذوبته وصفيوه، لحقاش بعض المرات الشوكولا ابيض كتلقاو فيه واحد الحبيبات. انا صفيته وغادي نحطو شتو غنخويه هنايا وغنسد وغنحطو على جنب باش غير غنخوي الشوكولا الاسود خصني ندير دوك الخطيطات. الا تسنيتي عليه تا بلاتي شوية خصني تخفوا يديكم شوية، لحقاش هاد الطريقة هادي باش دغيا خصها دير الخطوط البيضين باش تجيك الزواقه فيها، فهمتوا. والشوكولا noir خصكم ترجعوها لل bain-marie تخليوها تبقى باش تبقى دافيه، باش ملي كتجيو كديروا عليها الشوكولا ابيض دغيا كدير الخطوطه. شفتوا انا دغيا هزيت درت الخطوطه. بغيتو تكثروا الخطوطه كثروهم، انا درتهم هكا خفافين باش كيجيو باينين. شفتوا غادي ندير هكا بالزربه بالزربه باش ما يجمدش الشوكولا. الا تعطلتي كيجمد الشوكولا كيبقاو لك هكا ديك الخطوطه. صافي غنبقى نطلع واحد الخط وواحد الخط غنهبطو باش كتجينا بحال هكاك على شكل رخامه. صافي وغنخليه غير فوق ال potager كيرتاح، ما غاديش ندخلها نهائيا للثلاجه، لحقاش غير كتدخلها للثلاجه ملي كتبداي تقطعي كيبدا يتهرس داك الشوكولاط. خليوه غير فوق ال potager، ولا مثلا هكا الا كانت الكوزينة عندكم شعله البوطه وهذا كانت سخونة ما تخليهاش في الكوزينة باش دغيا يجمد لك داك الشوكولا، حطها في شي بلاصة. انا خليتها هكا حتى كملت شغالي ديال الدار. صافي عاد بديت كنقطع فيها. صافي غنبدا ندير هكا خطيطات. شفتوا المهم اللي زعما ما شداش العبار غادي تبدا دير جوج صبيعات تعبر بهم، اولا مثلا عندها شي حاجة هكا تعبر بها، شي مربع ولا شي حاجة تعبر به وتبدا تقطع بالموس باش تجيك مقاده. ها نتوما شفتوا كنبدا نقطع، يعني انايا المهم شاده العبار عيني ميزاني كان كيجيوني نيشان. صافي غادي نقطع وما كتخرجش لك داك الجنيبات بزاف، لحقاش انا درتها حاولت نديرها على شكل مربع وما درتهاش غليظه. هانتوما شفتوا السمك ديالها، راه ما درتهاش غليظة باش ملي كتاخدي وحيده كتقدري تكمليها، ماشي بحال هذيك الحلوة الكبار. انا بعدا ما كتعجبنيش الحلوة كبيرة، كتعجبني هكا الحلوة صغيرة صافي باش كتجيني ساهله. صافي انا بديت كنقطع بحال هكا، انا غنقلبها وغنبدا نقطع على شكل، غنميل الموس ونقطع على شكل معين. كاينه اللي بغات تخليها مربع تخليها مربعه، تخلي الموس مقاد. انا ميلت الموس، انا راه كيحسب ليا راه كيبان لكم ما دورش الكاميرا مزيان. شفتوا انا غنبدا نقطع على شكل معين، راه كتجي زوينة وساهله. المهم حاولت انني ما نبعدش شوية ونخلي شوية ديال الحلويات ساهلين، احسن من ديك قوة المقادير غليكوز هذا وهذا. قلت ندير شي حاجة سهلة. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وكنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش بالاشتراك ديالكم و les likes بطبيعة الحال، لحقاش راه هما اللي كيحفزونا وكيخليو الفيديو يزيد يطلع ويمشيو يشوفوه ناس اخرين جداد يدخلوا لعندنا. هانتوما شفتوا الحليوه كيفاش جات متيوله وجات صغيرة. انا كتعجبني بحال هكا الحلوة ما تكونش كبيرة بزاف، يعني كتبان شوية بلديه. وكنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم. بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.